اهلا وسهلا الحباب، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم تتشوفوا الفيديو ديال اليوم. البنات اليوم ان شاء الله الفيديو ديال اليوم كيف ما تتشوفوا غنصايب معكم المسمن ديال الرفيسه او التريد او كل واحد اش تيسميه في المنطقة ديالو. ان شاء الله هذا الفيديو ديال اليوم بالنسبة للبنات اللي بغاو يخدموا في هذا ال domaine هذا. كاينين ما شاء الله عيالات الخدمة ديالهم هي المسمن ديال الرفيسه، ما شاء الله راه فيه حتى هو الرزق والتيسير. بالنسبة للبنات اللي بغات تخدم غنعطيكم جميع التفاصيل ان شاء الله، لان بزاف البنات طلبوه مني. نتمنى انكم البنات تتبعوا الفيديو معايا من الاول حتى الاخر، وغادي نشرح لكم ان شاء الله جميع المراحل باش نتوما ينجح لكم بالخصوص هذا المسمن هذا بهذه الطريقة باش غادي نديرو. غندوزو على بركة الله. البنات هانتوما كيف ما تتشوفوا عندي تما القصريه دايرة فيها الدقيق الابيض كيف ما تتشوفوا، وعندي تما الدقيق ماشي الفينو، الدقيق القمح مغربل، يمكن لكم ديروا بلاصتو الفينو. بالنسبة للبنات الكمية نتوما تتبقى لكم اللي بغيتو. عندي تما الخميره معلقه كبيرة، وعندي معلقه صغيرة ديال الخرقوم عامرة، ونص معلقه د البزار، ومعلقة كبيرة ديال العطور ديال بورماش كيف ما تنقولوا راس الحانوت ديال بورماش، والملحه كيف ما شفتوا. بالنسبة لبنات الدقيق عندي تما 700 غرام ديال الفورص و700 غرام ديال الدقيق، ولكن نتوما راه تتبقى الكمية ديروا اللي يعجبكم. اول حاجة البنات ضفت تما الملحة وغادي نخلطها مزيان مع الدقيق كيف ما شفتوا، غندمج مزيان نخلط داك الدقيق البيض مع الدقيق ديال القمح كيف ما شفتوا، نخلطهم هما الاولى. بالنسبة للدقيق البنات يمكن لكم ديروا الفينو، يمكن لكم ديروا غير الدقيق الابيض الاخر العادي ماشي ديال الحلوة، يمكن لكم حتى هو تخدموا به. غادي نضيف البنات معلقه ديال الخميره كبيرة، ولكن البنات ما عمراش، معلقه مسطحة. بالنسبة اللي يديها خفيفة، بالنسبة للبنات اللي يديها ثقيلة دير غير معلقه صغيرة كيف ما شفتوا. درت البنات واحد الحفيره ودرت فيها شوية د الماء، درت فيها ديك الخميره ودرت دوك التوابل، غنخلطهم باش ما يخليوليش دوك الحبيبات فيهم. غنحاول نخلطهم هكا مزيان. هانتوما كيف ما شفتوا بوحديتهم هكايا، يمكن لكم تخلطوهم حتى في زلافه بوحدهم. صافي، وغادي نبدا نجمع العجينة ديالي عادية بحال تنعجنوا المسمن ديالنا عادي. البنات عرفتوا هذا المسمن ديال الرفيسه كي تيجي هكا معطر تيجي غزال، وداك اللون الصفر تيجي في الدقيق ديال الخرقوم، راكم عارفين الفوائد ديال الخرقوم والعشوب، راكم عارفين الريحة ديالهم كيف دايرة. يمكن لكم البنات ديروا شعيرات ديال الزعفران الحر حتى هما ترطبوهم حتى هما تيجيو زوينين كيف ما شفتوا. ويمكن لكم البنات ديروا نص كاس زيت البلدية حتى هو يمكن لكم تضيفوه. صافي البنات، وغادي نبقى تنجمع هكا العجينة ديالي. البنات حاولوا العجينة ما تجريوهاش، بالنسبة اللي يدو ثقيلة ما يجريش العجينة، يحاول يدير العجينة قاصحة. وبالنسبة اللي يدو خفيفة تيكون متعود عليها كيخدم المسمن ولا هذا، واخا يديرها شوية خفيفة ماشي مشكل. واللي يدو ثقيلة يدير العجينة شوية ثقيلة كيف ما شفتوا. انا جمعتها مزيان وغنديها ونجيبها هكا في القصريه وغنحطها في سطح العمل ندلكها واحد شوية. نتوما كيف ما شفتوا غادي ندلكها هكا واحد شوية ماشي بزاف، غادي نخليها ترتاح البنات وهي غادي تطلق راسها لان دايرة فيها ديك المعلقة الخميره. غندهنها بشوية ديال الزيت ونغطيها بواحد البلاستيكه ونخليها واحد شوية ترتاح كيف ما شفتوا هانتوما البنات. خليتها تقريبا ما كاملاش ربع ساعة، وغادي ندوز دابا نشكلها كويرات صغار. غادي ندهن سطح العمل بالزيت وغادي نبدا نقطع كويرات حتى نقطعها كاملة ونكمل معكم ان شاء الله المراحل. كيف ما شفتوا البنات انا شكلتها كلها. غادي نبدا بدوك اللواله البنات، وهاد التالين غادي نغطيهم باش ما يديروليش ديك القشرة. وغادي ندوز راني شاعله على المقله ديالي تتسخن، وغادي نبدا حداكم ان شاء الله. كما شفتوا المقله انا درتها وغادي نبدا ان شاء الله. البنات هنا اللقطة فاش بديت ما تشدات لياش، ولكن ان شاء الله غادي نعاودها معاكم. تحابيني انا راه تنصور ولكن غادي نعاودها معاكم. كيف ما شفتوا سخنات المقله، ما رشيتها لا بزيت لا حتى شي حاجة البنات، تنطيب في المقله ناشفة. ديك الزيت اللي تنورق بها راه كافيه. ما هذا الملوي هذا البنات ما تيخصوش الليدام بزاف، لان راكم عارفين المرقه تيكون فيها ليدام. تنبقى البنات نرقق ونحط هانتوما كيف ما تتشوفوا بحال هكايا ونقلب وتنجبد البنات الطراف. راه ما حدكم نتوما البنات تتورقوا والمسمنه تتكبر، هانتوما ما حدكم تتجبدوا وهي تتكبر في المقله. نتوما كيف ما تتشوفوا تنبقى غدا وحده فوق من وحده. هانتوما فاش تنحطها البنات تنقلبها وتنعاود ندير وحده اخرى في الجهة الاخرى، تنبقى غادية هكا مستمرة. نتمنى يكون الشرح واضح. هانتوما البنات غادي نحيد دابا هاد الطرح هذا الاول غادي نحيدو، وهانتوما انا نبدا حداكم اول وحده كيف ما شفتوا تتكون صغيرة، ونعاود ندير الثانية كيف ما شفتوا، غنبقى غادية بحال هكا. فوق ما تنحط شي وحده تنقلبها البنات، هانتوما تنحطها وفي نفس الوقت تنقلب. الطريقة راها واضحة. صافي غنبقى هكا حتى نساليه كامل وغادي نوريه لكم ان شاء الله. البنات هانتوما كيف ما شفتوا المسمن ديالي انا ساليتو، تيجي البنات غزال. شوفوا شحال تيجي رقيق، اليدين ديالي تيبانوا من تحت منه. هانتوما كيف ما تتشوفوا واحد الريحة البنات تكون طالعه منه، راه ما نقولكمش فاش تيكون تيطيب غزال ولذيذ بزاف. هانتوما غنحاول نحلو، انا راه درتو تما فواحد البانيو، درت له المنديل كيف ما شفتوا، خليته حتى برد شوية ونعاود نحلو. كيف ما شفتوا راه تيبقى رطب البنات، ما تيتقروش ما والو. هانتوما كيف ما تتشوفوا غنحلو كله ونخليه حتى يبرد، وغادي ندوز ان شاء الله باش نقطعو حداكم. الطريقة ديالو راها ساهله، نتمنى تتبعوا غير المراحل. صافي البنات، اما تقطعوها البنات بالمقص او بالموس. انا البنات تنفضل الموس. كيف ما شفتوا غادي ندير واحد 6 الحبات وغادي نتنيهم كيف ما شفتوا بحال هكا، وتاخذوا شي سكين يكون ماضي ونبقى نقطعو بحال هكا رقيق كيف ما تتشوفوا البنات. الطريقة هذه تيجي بها زوين بزاف، يمكن لكم تقطعوه تقطع عادي العشوائي اللي تنديرو، تقطعوه غير بيديكم الا ما بغيتوش هاد الطريقة هذه. هانتوما البنات تيجي بحال هكايا وتيجي منسم. صافي غنبدا نقطع ونحط هنايا. انا البنات غادي نستفو كامل كيف ما غادي تشوفوا معايا حتى نستفو، وعاد نبدا نقطعو. انا هاي وريتكم البنات. بالنسبة اللي بغاو يخدموا هذا المسمن هذا اللي فيه العطور، غادي تزيدوا معاه نص كاس ديال الزيت البلدية، غتحسبوه 35 درهم الكيلو البنات، الكيلو ميزان 35. ولا درتوه بلا عطور بلا حتى شي حاجة، غير الدقيق والملحه والخميره، 30 درهم الكيلو. بالنسبة للبنات القصريه راه تتحتاج كيلو ونص، القصريه تتهز كيلو ونص. بالنسبة للبنات اللي بغاو يخدموه، هانتوما البنات كيف ما تتشوفوا ما شاء الله هذا هو التريد ديالنا. شوفوا كي تيجي غزال شهوة منه. صافي وغادي نخليه حتى تيبرد وتنجمعوه هكا في البلاستيكات، تنفرقوه في البلاستيكات كيف ما شفتوا. بالنسبة للبنات اللي بغاو يخدموا تتوجدوه بحال هكا قبل، هي نتوما ما تقطعوهش فاش توجدوه. بالنسبة للبنات اللي غيخدموا هذا المسمن هذا يخدموه لل client ديالهم، ما غاديش تقطعوه. انا غادي نوريكم كيف ديروا تحتفظوا به في المجمد، غتيبقى صالح، ما تيطرالو حتى شي حاجة، ما تيتغير له لا مذاق لا حتى شي حاجة. بحال هكا البنات تحيدوا الهواء من ميكا هكايا وتحتفظوا به كيف ما شفتوا البنات. هكا تنجمعوا البنات. نتمنى انكم تجربوه، الصراحة راه مشروع زوين اقتصادي، ما تيحتاج شي راس ديال المال. هي نتوما فاش غادي تخدموا ديروا شي groupe هكا ديال الفيسبوك وتبقاو تبارطاجيو الخدمة ديالكم البنات. هانتوما ملي تكون ان شاء الله يسهل الله وتبداو هذا المشروع هذا، غتحتفظوا بالمسمن ديالكم بحال هكا، غديروا 6 الحبات ولا 8 وغادي تجمعوهم بحال هكايا وديروهم في المجمد. فاش يدوموندي لكم شي حد على المسمن تتجبدوه وتتخليوه ديكونجولا وتتقطعوه لهم وتتعطيوهم القياس اللي بغيتو، هكا ما تيشدلكمش البلاصة في المجمد. البنات نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون فادكم ولا عجبكم، ما تنساونيش من اللايكات وال partage، وتهلاو في راسكم.